اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو إن شاء الله في أحسن خير. اليوم ان شاء الله البنات جبت لكم 3 ديال الوصفات، وصفات رائعه لمعالجه الزكام والرشح ونزلات البرد اللي كتجينا. فهاد الوصفات بثلاثه بهم راه رائعين البنات وساهلين وبساطين. تقدري تعالجي بهم راسك ووليداتك غير في دارك بلا ما تحتاجي للادويه. فهاد الوصفات راه غزالين، فنبداو على بركه الله. الوصفه الاولى غادي نستعملوا القرفه مطحونه عاديه. فالقرفه البنات راها رائعه، كتعالجنا هذاك الزكام وداك الرشح. فالزكام والرشح راه عدوى فيروسيه كتسبب لنا العطس الكثير والشديد وحتى سيلان الانف والقشعريره اللي كتكون عندنا في الجسم ديالنا وارتفاع الحراره. فمرض الزكام البنات راه مرض معدي، الا كنا في شي بلاصه مشدوده ما فيهاش الكورون ديال الهواء فهو راه معدي. فالقرفه راه غزاله البنات، غنيه بالخصائص المضاده للفيروسات. فهي راه تعالج لنا الزكام والرشح. فطريقه الاستعمال غادي ناخذ معلقه صغيره من القرفه، معلقه صغيره بحال هكذا، وغنديروها في كويس وغادي نضيفوا عليها البنات ماء ساخن غالي. نضيفوا عليها كاس ديال الماء ساخن بحال هكذا وصافي غنحركوها. وغادي نخليوها حتى تطلق لينا واحد شويه، ومن بعد ما تخليهاش تبرد بزاف، كنخليوها دافئه. كنستيوها بواحد الستايه في شي كويس واحد اخر. يمكننا نضيفوا لها ملعقه عسل باش نحليوها. فهاد الوصفه راه رائعه البنات للزكام وكتشافينا باذن الله، فغزاله بزاف. فان شاء الله ندوزو الوصفه الثانيه. فبالنسبه للوصفه الثانيه البنات، فهاد الوصفه حتى هي راه رائعه للزكام والسعال الشديد والبرد وللرشح اللي كيجينا حتى هو، وداك العطس الكثير وحتى القشعريره اللي كتكون عندنا في الجسم ديالنا وارتفاع الحراره. فهاد الوصفه حتى هي راه رائعه البنات لمعالجه الزكام في المنزل. فالمكونات اللي غادي نحتاجو، اول مكون وهو الثوم. فالثوم البنات راه عنده واحد الخصائص رائعه في القضاء على الفيروسات وكيزول لنا الزكام والرشح، كيقضي عليه حيت كيحتوي على ماده الاليسين اللي كتكون مضاده للبكتيريا، وكيفتح لنا الجيوب الانفيه ديالنا وكيعمل على ازاله السموم حتى هما. وغادي نحتاجو المكون الثاني اللي هو العسل. فالعسل غني على التعريف، رائع. ونحتاجو الحامض، حتى الحامض راه يقضي لنا على ديك العدوى البكتيريا. فاول حاجه غادي نستعملوها البنات في هذه الوصفه، غادي ناخذ ربع ملعقه. خديت الثوم، غادي ناخذ جوج رويصات ديال الثوم، غادي نحكهم في شي حكاكه بحال هكذا. ومن بعد دابا الكميه اللي غادي ناخذ يلاه ربع ملعقه صغيره بحال هكذا، ربع ملعقه. وغادي نضيف لها 2 معالق صغار ديال الحامض، عصير الحامض. جوج معالق صغار ديال الحامض نضيفوهم على ديك الثوم. ودابا غادي نضيف معلقه كبيره من العسل. العسل البنات يكون حر، اي عسل غير يكون حر. معلقه كبيره بحال هكذا. ودابا غادي نخلطهم مع بعضياتهم بحال هكذا. هاد الوصفه راه رائعه البنات، كتقضي لنا على
على ديك السعال الشديد وعلى ديك العطس. فعاله هاد الوصفه هذه، زوينه بزاف، خصوصا في هذا الفصل ديال البرد اللي كتكثر عندنا هاد الانفلونزا وهاد الاعراض كلها كتكون فينا. فصافي بحال هكا غادي ناخذ هاد الوصفه ديالي، طريقه الاستعمال. صافي كناخذوا منها، كنبقاو ناكلوا منها بحال هكا معلقه. يمكن لك تستعمليها 3 المرات في اليوم، كل مره تاكلي معلقه بحال هكذا. وهاد الوصفه راه ميمكنلكيش تحتفظي بها في الثلاجه. لا غد الا بغيتي خصك تستعملي وصفه جديده، تستعمليها من جديد. يعني الا شاطلك شي حاجه ما تستعمليهاش. كل وصفه كل وصفه تاكليها ديك النهار نيت، ميمكنش ديريها في الثلاجه. فهاد الوصفه راه رائعه البنات وغزاله ومفيده ليك وحتى لوليداتك الصغيورين. يعني راه ما مضره ما والو، راه كتفيد حتى الدراري الصغار. كتعالجلهم هذاك الزكام وديك الانسداد ديال الانف. فراه الثوم فعال في ديك الانسداد ديال الانف اللي كيكون عندنا، راه كيقضي عليه، ما كيبقاش عندنا. فندوزو على بركه الله الوصفه الثالثه. فبالنسبه للبنات الوصفه الثالثه فهي راه سهله وبسيطه، يعني ما غاديش تحتاج منك شي حاجه. واللي ما كيقدرش انه ياكل الثوم يمكن له يستعمل غير هذه الوصفه هذه، سهله وبسيطه. الوصفه غادي نحتاج فيها معلقه ديال العسل كبيره. العسل البنات يكون حر. وغادي نحتاجو معلقه ديال الحامض كبيره بحال هكذا. فهاد الوصفه راه رائعه البنات، غزاله بزاف وسهله وبسيطه. اللي ما كيقدرش انه ياكل الثومه فبامكانه انه يستعمل غير هاد الوصفه هذه. الحامض والعسل راه رائعه. صافي مقدار ملعقه بحال هكذا ديال العسل ديال الحامض. صافي من بعد ما خلطت هاد العناصر بحال هكا، صافي كيمكن لك تستعملي هاد الوصفه هذه حتى هي تاكليها 3 المرات في اليوم. يمكن لك تاكلي هاد المعلقه هذه وعاوتاني غير تبغي تستعمليها عاوتاني تصوبيها وتاكليها 3 ديال المرات في اليوم. راه ان شاء الله باذن الله في مده 3 ايام راه غادي تكون تشافيتي باذن الله. فوصفات ساهلين وبساطين، كيغنيونا على ديك الانتيبيوتيك ولا ديك الادويه اللي كنشريو. فنتمنى ان الوصفات ديالي يعجبوكم. وقبل ما نمشي كنتمنى انكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، والاشتراك في القناه ديالي. شكرا.